السلام عليكم، تحياتي لكم خوتي داخل المغرب وخارج المغرب، وكاع الناس اللي كيحبوني وكيبغيوني وكيتفاعلوا معايا وكيدخلوا عندي وكيشوفوني وكيبغيو يعرفوا منا بزاف د الحوايج. اليوم اخوتي جيناكم بواحد القصة. اليوم انا طالع هابط في اليوتيوب وشفت شي بعض الفيديوهات فيهم بزاف ديال التناقض وفيهم بزاف ديال الحوايج ما كاينينش، وانا اليوم جيت بغيت نصححهم شي وحدين. اليوم اخوتي عندنا قصة ديال ما بين فواسه ومكانسه داخل السجن في سيدي سعيد من 2002 الى 2005. خوتي فواسه ومكانسه كانت عصابة مع بعضياتهم. وباش نزيدك واحد الحاجة خويا نوضحها لك وكذا، ان مكانسه ما كانوش كيقدوا على فواسه داخل السجن، وخصك تسولني علاش ونجاوبك. لحقاش المكناسي ما عندوش حبس طويل، جايبها غير motif خفيف، جنايات جايبها بعامين 3 سنين، فهمتي؟ يعني motif عنده خفيف. انت كديرها كتشوف بنادم عنده اعدام مؤبد 25 30 15، يعني كتبقى كتلعب انت ما بين وبين. خوتي المشكل اللي وقع ما بين فواسه ومكانسه وقع لواحد السيد سميتو شاكيب الاعدام اللي قتل الممثل فاس فوطيل المريني. تفاهمين اخوتي؟ هذوك جوج داو اعدام والاخر دا المؤبد. هذاك مول الاعدام هو اللي وقع له المشكل مع واحد السيد ولد سيدي بوزكري، كانت عنده 15 عام، كانوا تيلعبوا كره وتناقشوا غير في كره، تناقشوا في كره، سبلوا امو. هذاك الفاسي سب المكناسي امو، المكناسي قال له انا امي جبت عليها 15 عام في الحبس. دابا مول 15 مع مول الاعدام كيتخاراو بعضياتهم. قال له تنمشيو لل quartier، قال له الاخر تنمشيو لل quartier، حيت هما تينعسوا بجوجهم في quartier واحد. قرنا داك الفاسي صيفط واحد صاحبو كان حداه في الساحة، قال له سير عند الدراري قول لهم يسخنوا الزيت، قال له راه غنكبتوها اليوم مع مكانسه. مشى داك السيد اللي هو الاسم ديالو باسطا، مشى علم الدراري قال لهم راه شاكيب راه غيدوروه مكانسه وراه يدوروه وراه غيفعلوا له وراه غيطرقوا له. انا فواسه كاملين صحابي وكلهم عشراني، لا فواسه ولا مكانسه، كلهم معايا بخير وكلشي كيعرف هادشي هذا. وزيد وزائد الوقيته اللي كانوا فيها فواسه انا اللي كنت كنسد عليهم، انا اللي كان عندي الساروت ديك الساعة، الساروت تيشدوا المسجون، انا اللي كنت نشدو، كنت كنسد على بنادم ونشد الفلوس ونديها للموظف ونحولك من بيت لبيت، ولا بغيتي شي حاجة خصك تهضر معايا انا نقضيها لك. رنا داك خونا منين مشى كيجري على الدراري قال لهم اودي راه شاكي بغا يدوروه مكانسه غيضربوه، الاخرين طلعوا كيسخنوا الزيت. انا كندور في ال cour كيبان لي واحد غادي غير بتقشيره، تقشيره كاينه وتقشيره ما كايناش، وديك التقشيره الاخرى شنو فيها؟ مشى داير فيها واحد الطرف ديال الحجرة وداير فيها واحد ال transfort ديال التلفازه وغادي كيدور. بنادم شم ستيليسيون ومقرقب ومحشش وفهمتي ودايرهم كاملين، لحقاش ديك الساعة الحبس سايب، الا ما كنتيش قاد ما تعيش فيه. باش نعطيك انا شنو وقع. طلع الاخر سخن الزيت، الاخر منين حس بالزيت سخنات تم جاي، وانا تنشوف دوك الجوج تيخرجوا لهداك المكناسي، خرجوا له ضربوه بالشمالات، ضربوه بالشمالات، جبد هو المضا بغى يتشاير معاهم، هبط واحد بكاميله ديال الزيت والاخر هز بريق وهز مضا في يديه، هز داك المضا في يديه والبريق، تبعو غير داك الدريري مسكين ود سيدي بابا. هذاك اخوتي اش نقول لكم، لا نعطيكم واحد باش نقول لكم راه الله كاين، راه السيد راه بدا كيعاير الله، راه معايا في البيت هاد الجوج هادو اللي تضربوا بالزيت، اللي تضربوا بالزيت كينعسوا معايا في البيت، واحد تينعس على كرشو وواحد تينعس على ظهرو، واحد محروق من وجهه كينعس على ظهرو، فهمتوني؟ ناعسين بجوجهم تينعسوا حدايا. هذاك خونا في ذاك النهار في la sieste بقى كيهضر مع سيدي ربي كيقول له استغفر الله وحاشا عليا كلمة خوتي وحشومه المعاوده. واش واحد تيقول له انا بغيت سيدي ربي، بغيت ندير معاك، بغيت نفعل معاك، بغيت فهمتوني شنو بغيت نوصل لكم؟ يعني السيد تحدى الله، الله ما فوتش عليك ساعة ديال المكانة، تحلوا البيبان تضربتي بالزيت، فهمتيني؟ هبط له شاكي بالاعدام بالبريق والمضا، هربوا الاخرين، بقى غير صاحبنا عرك، بقى تابعو بالبريق، بقى كيكالي بواحد البرقاصات بدوك الطوارو ديال الزبل كيطيقوا له امي امي امي، قال له بالبريق ديك دور راسو حرق له هاد الجهة هادي كاملة تحرقت. وديك الزيت فيها سنيده، يعني فاش تضرب بها بنادم لصقات له سنيده في راسو، ديك سنيده لصقت، داوهم الطبيب بقاو كيحيدوا لهم هذاك الشيء، فهمتيني؟ رانا داك مسكين، هذاك عبد الله اللي هو مسكين تضرب بالزيت في وجهه، هذاك ما داير والو، هذاك دخل غير كيفك. منين دخل كيفك حيد ال sac لواحد خينا داير فيه واحد الحجرة ديال الريش وخاشيها في ال sac وملويها باش غيضرب بها. مشى مسكين داك عبد الله حيدها له، قال له لا نعل الشيطان، قشعوه فواسه في يدو داك ال sac. صحابهم راه حتى هو محامي مع مكانسه، وهذاك عبد الله عزتي كان تيفرق الصوبه ديك الساعة، وانا شاد السوارت كنس واحد الساعة وكذا، ويتموا طالعين الوقيته ديال الماكلة وكذا، طالعين تيفرقوا الماكلة. وصلوا لذاك البيت اللي فيه دوك الفواسه الاخرين، قال له واش خصكم الصوبه؟ قال له اه. مدلو صاحبنا تشوبينا باش غيخويلو هذا، هو يهز خونا ديك الكاميله ديال الزيت وكيرميها عليه من الكريه، ضربوه حرقوا في وجهه. الاخر مشى كيغوت كيقول لهم والله تندير معاكم، والله تنتحر معاكم، والله تنفعل معاكم. شدوه السيد، الناس محروقة وكلات العصا، سيد محروق من وجهه والاخر محروق من راسه، وكلاو العصا ودخلوهم لل cachot. فواسه داروهم في السفلي ومكانسه طلعوهم للفوق، وفواسه كاينين الفوق اللي ما هم ما كاينينش في ال cachot. وداك الصباح اخوتي باش تعرف المرض ديال الحبس، واحد مضروب بالزيت في ال cachot، واللي ضرب بالزيت ما مشاش لل cachot، حقاش فاش جاو كيقولوا له ما راه اللي محروق اللي مقيوس راه نخرجوه نديروا له نداويوه، كاع اللي كان داير signal وخرج كلشي كلا القتلة ومشى لل cachot. داك الدريري سي محمد تيقولوا له واحد الدريري سي محمد القرع ود فاس، هذاك هو اللي ضرب بالكاميلات الزيت. منين قالوا له ما تخرجوا ما خرجش هوايا، كاع اللي خرجوا مشاو لل cachot وكلاو العصا. هذاك الصباح بقى بوحديتو، زاد في المجاله بكري مع شي 6 الصباح ولا 7:30، وطالق بلال، طالق لهم بلال وطالق داك ال disque ديال كيقول له نشوف روحي في المراية وجهي محاتو ليا، زعما انت تضربتي بالزيت راه مشارك الوجه ديالك بالصرف ديال الحبس. المهم الدقان بعضياتهم وهذا، فهمتوني اللي كنبغي نوصل لكم. ان خوتي ديك الساعة فاش كانوا في واسف في الحبس بحال كتقولوا كانوا مسيطرين اخوتي، انا نوصل لكم شنو كاين، كانوا مسيطرين عليهم، فهمتيني. واخا بنادم يبغي يدير شي هذا ولا هذا ما كيقدرش، لحقاش هما اتحاديين اخوتي، هما كيتحانوا بعضياتهم. راه واخا يكون بيني وبينك العداوة، ولكن ملي كيوقع لك المشكل مع شي واحد براني بحال كتضرب لهم الصفاره، كاملين كيجيو كاملين كيوقفوا كاملين كيتحدوا، وحتى واحد فيهم ما كيقول ان شاء الله، كلشي غارق حبس، الاعدامات والمؤبدات ومخلطينها. كتلقى بنادم عنده 6 شهور خاشينو مع بنادم عنده اعدام، الاخر عنده عامين خاشينو مع المؤبد، يعني فهمتي الدنيا مرونة، الحبس سايب. هذيك هي الوقيته اللي هضرنا لكم فيها وقلنا لكم راه كان فيها فلان وكان فيها فلان وكان فيها، بلا ما نبقاو نسميو الاسماء ديالهم اخوتي. انا كنبغي نوصل لكم شي رسائل. اما خوتي شي الحبس ديال سيدي سعيد، والحبس ديال سيدي سعيد راه كان مصيبة كحلة، راه ما كنتيش قاد وما كنتيش سبع وما كنتيش تفرض الوجود ديالك، وانت بالضرب وبالصرح وبالاجرام ما كنتيش دير بلاصتك. ولكن دابا داكشي اخوتي راه ما بقاش، دابا راه بنادم ولا كيمشي بالتريكيل وبالعقل وكذا، فهمتي علاش؟ شاف العنصرية ما خداماش. هاد الناس هادو اللي كنقول لك انا في 2002 2000 وهذا كانت عندهم 20 عام، هما دابا انا تلاقيت معاهم على برا. انا كنعرف شي ناس تزوجوا من الحبس، تعارف مع البنت غير من الحبس، تزوج معاها، دار معاها الخلوة في الحبس، الكاغيط هذا، فهمتيني، ولد وليدات وخرج ولقى وليدات قدامه. تنبغي نتقاسموا معاكم مرة مرة، فهمتوا اخوتي. راه كنعرف شي ناس عاوتاني نزيد نبينو لكم، وواحد عنده اعدام كان معايا وكيهضر مع وحده في التليفون وبغات تزوجو، ووالديها ما بغاوش، قالت له، قالوا لا ما تزوجيش، قالوا لا عنده اعدام ما تضيعي الحياة ديالك وهذا معاه. هي السيدة بغاتو ولفاتو في التليفون، فهمتيني. المهم تعارفوا بعضياتهم وحقدوا عليها. قالت لهم انا واخا عنده اعدام غنتزوجو، قالت لهم مازال ربي يقدر يفرج عليه وهذا، فهمتيني. ونيت ربي راه فرج عليه وراه خرج. باش كنقول لكم راه انسان لا يطلب الله، واللي كيعرف يعرف الله. هادشي اللي كنبغي نوصل لكم، انا راه كنوصل لك هادشي هذا، وديما كنقولها لك، كنقول لك انا هي كنبغي نوصل لك، كنخرج عندك بشي فيديو ولا بهذا وكنبغي نصحح لك معلومات اللي انا عشت فيهم وكنت فيهم. هادشي اللي كاين اخوتي. حتى حنا طايبين حبس، وحتى حنا مدمرين حبس، وحتى حنا تقهرنا بالحبس، وتقهرنا بمشاكل، وتقهرنا باي لعبه، ما كايناش شي حاجة ما درناهاش ولا ما عشناهاش ولا ما شفناهاش ولا ما سمعناهاش. وهادشي اللي كنبغي نوصل لكم اخوتي. انا كنهضر مع العالم وكنهضر مع الناس اللي في المغرب واللي خارج المغرب، وكنوضح شي امور اللي بنادم كيكون عنده الغلط كنوضحوا له. تما خوتي في سيدي سعيد راه كانت الماحيه كتباع وكلشي كيتباع، يكون عندك الفلوس وكلشي يتباع. راه كتوصل غير للديوانه كتمدلو غير 400 ريال، دخل بنادم مقطع، بنادم راه دخل ولدو في sac، راه سيمانه هو معاه. هذا نقول لكم شي حوايج اللي هما دابا راه ما بقاش داكشي. كانوا يجيبوا لك البنات، كانوا يجيبوا لك بزاف ديال الحوايج يجيبوهم لك، عطينا غير فلوس. راه كانت السيبه. دابا خوتي ملي ولاو الحباسات فيهم منسيق وفي هذا وفي هذا، ما عمر الانسان يحلم ان تولي شي حاجة في الحبس. كان الحبس سايب، دابا ما بقاتش السيبه. دابا اللي مشى للحبس يتكى على ال motif ديالو ويقطع النفس. ها كنهضر معاكم الخوت وكنهضر معاكم كاملين، وديما كنجيكم بشي message اللي هو زويون، وما كنخرج عندكم حتى كنخرج بشي حاجة اللي كنكون عارفها ومأكد منها. ما كنهضروش في الخاوي ولا كندويو في شي حاجة هي ما كايناش ولا، فهمتي؟ حنا كنهضروا من باب الواقع وما كنعرفوش نتصنعوا. ديما كنقولوها لكم، راه كنجيو وكنهضروا، راه ما كنتانسبيراو ما والو من حتى شي واحد، تنتانسبيراو من الله ومن الحياة ديالنا. حنا الناس كتانسبيرا منا، فهموني شنو كنبغي نوصل لكم اخوتي. حباسات دابا راه والو، بنادم هو يتوب ويقبض طريق الله، والطريق هادي اخوتي راه ما تدي بنادم حتى لشي حاجة، غتغرق كيف الحبس، وتغرق راسك وتغرق والديك وتغرق العالم معاك. راه مصير باين، كلشي ساهل، كلشي حتى حاجة ما صعيبة، ولكن الانسان يفكر. انا تنبغي نوصل لكم هذا ال message هذا، وتحية لكم كاملين اخوتي اللي كتدخلوا عندي وكتسمعوا ليا وكتسناوني. هذا انا كنتقاسم معاكم، ومازال نتقاسموا شي حاجة اللي هي كثار من هادشي هذا اللي حنا كنعاودوه. هادشي هذا اللي كنعاودوه حتى شي حاجة من داكشي اللي عشناه وشفناه. حنا دابا كنوضحوا واحد الاوامر تنشوفوهم ماشي هما داك، كندخل بهم وكنبغي نوضح، انا كنبغي نوضح، وسمحوا لي راه ما يتقلق مني حتى واحد، انا ما عندي حتى شي حاجة مع شي واحد ولا هذا ولا كان، فهمتيني؟ انا كنبغي نهضر، ومرة مرة كنخرج كنبغي نعطيكم معلومات. وتحية لكم كاملين اخوتي، مكان صابر جاوا، فهمتي، كاع اللي في المغرب ومكناس كامل وما جاوروه، وعاد زيد اللي على برا. تحية لكم كاملين اللي في اوروبا واللي في المغرب واللي كاع اللي في شي ارض. كنهضر معاكم، خوكم كيهضر معاكم من باب الواقع. هاد السيد هذا كيقول لكم الحقيقة، خليونا ما نبقاو نجبدو، نبقاو نكذبوا عليكم ونجيبوا لكم السيناريوهات ما كاينينش باش بنادم يطلع بواحد اللعيبة اللي هي كذا، ولا طلع بالرجوله. قلنا شي حاجة حقيقية نسمعوها منك ونعرفوها. هادشي اللي كنبغي نقول لكم، ان خوتي راه كان واحد الوقت وكان واحد العصر اللي كان بنادم غلط، اما دابا جمع راسك. وسمحوا لي اخوتي، وتحية لكم كاملين، وتسناو عاوتاني غنهضر معاكم عاوتاني في واحد الحوايج اخرين اللي هما زوينين ان شاء الله. وسمحوا لي اخوتي، وتحياتي لكم كاملين.